وبركاته. للاسف حمزة الفيلالي تشد هذا الصباح بخصوص الشكايات اللي كانوا ضده ديال الشيكات. هذه المدة كاملة كان كيحاول ما امكن انه يحيد الكريديات اللي عليه، وبالفعل رد بزاف ديال الناس فلوسها، حيد عليه بزاف ديال الشيكات. كاين الناس اللي عطاها matériel ورد ليها فلوسها، بفضل بزاف بزاف ديال الاشخاص اللي كنعرفهم واحد بواحد، كل واحد بالاسم ديالو. فكنقول لكم شكرا لكم، الله يجازيكم بخير. وقفوا وقفة رجل واحد، لأنهم كيعرفوا بأن حمزة الفيلالي إنسان طيب والله يعمرها دار، وماشي ديال هذا الشيء، وماشي من عويده أنه يدخل على شي حاجة ولا شي projet بحال هذا الشيء اللي دار. حتى هو غلط وعرف اشنو دار واعترف بالغلط ديالو، راه خرج دار فيديو كيف ما شفتوا. ولكن بقاو شي شيكات اللي دايرين عليه ال recherche اللي بسببهم تشد. فكنطلب من اي واحد سواء كيعرفوا ولا ما كيعرفوش انه يدعي معاه، يفك الله الاسر ديالو ويرجع لبنياته ويرجع للام ديالو ويرجع للعائلة ديالو، لانه انسان انا كنعرفه شخصيا، كنعتبره خويا الصغير، انسان الداخل ديالو زوين وقلبه ابيض ونقي. فكنطلب من الله انه يتجاوز هذه المحنة هذه. وش غادي نقول لكم، شكرا شكرا لكل واحد غادي يدعي معاه. هادشي اللي غنقول لكم، تحياتي لكم.